من الأخلاق، الحد الأدنى من الأخلاق أنك تقول لي هل يمكن، كما واحد قبايل يطلع معي البارح، شوفوا القبايل كيفاش قال لي est-ce que ممكن نحكي في موضوع غير الموضوع اللي تحكي فيه؟ قلت له لا، البارح ما كان له، نخليوها لمرة أخرى. قال لي شكرا لك ونزل وحده. تعلموا صراحة الأبجديات باش ما تستفزش الإنسان ولا تخلي الإنسان يقول أنك إنسان مش متربي، c'est tout. اللي قلت لي الفار حط ال pseudo، دوك ندير لك رايك، بصح لازمك تحط لي ال pseudo. راهو راح راهي الابجديات صراحه، راهم هادو لازم تقراوهم الامور في الديار، ماشي تجي عندي انا في بث مباشر باش نقريك في الامور هذه. لا لا، ماشي الصواب، الصواب وحده هذا برك، هادو الابجديات، هذا c'est le minimum syndical، الحد الادنى باش نعتبرك بنادم. اصبر تشوف، لو كان واحد يلقى ال record تاع هذاك اللي هبطو صغيرا اللي يطلع عند نرجس هذاك يعطيني ال compte تاعو، يعطيني التسجيل هذاك اذا كش واحد لقاه ولا عنده اصلا فكرة عليه. sinon la prochaine fois راني المرة القادمة راني نجيبو باش برك ما يبقاش في راسي. طلعني طلعني. الحرقي يا ولد القحبة في ناطي زمرك. تربية بيوت الرذيلة. كنت حاب برك نشوف ماشي الاخر قال لك غير ما زمرك يا ولد. فهمتش منين جاو هادو. دقيقة الجم مثل الحيوان، دقيقة دوك نخليك تبين شوية أخلاقك أصاحبي. اغلق قدامنيك. اغلق. تربية بيوت الرذيلة، جا مثل الحيوان، جا مثل الحيوان، جا مثل الحيوان، جا مثل الحيوان. معاك ولا دير لي في الماء. جا مثل الحيوان. في ناطي زمرك. جا مثل الحيوان، راك بزقت على الهاتف تاعك. تربية بيوت الرذيلة، جا مثل الحيوان. تفضل منيك. جا مثل الحيوان. بلا تفضل فيك. دقيقة شوف، لو كان تكون راجل شوف لنا ال compte تاع واش من بلاد، اذا صح المانيا. اذا تكون راجل تقول لي واش دير لي لو كان تلقاني في اوروبا ولا في فرنسا، راني جاي لالمانيا. ايه ونعت لك بالله كام انا ونعت لك حتى زبي يا حبيبي. لا، تربيه بيوت الرذيلة هذه هضره تاع دري صغار. المانيا ونعت لك باللي راجل كيما الدواعش هذوك. تحب داعش انت؟ بعت لي la cam درك نعت تربيه بيوت الرذيلة، لازم تبين واش دير لي، كيفاش تقص لي راسي، تقص لي راسي. كي نتلاقاو كي نتلاقاو. اترجل تقص لي راسي. نتلاقاو. ايه لا اسمع، الهضرة كيما كا. هل انت دير لي كيما داعش؟ هل انت les hommes دير لي كيما يديروا داعش؟ الهضرة ما كاين والو، الهضرة بصح صح. est-ce que دير كيما داعش؟ هذا جماعة هذا داعشي في المانيا. شفت واحد رخيص. هذا دعشوش في المانيا. كونك راجل تربيه بيوت الرذيلة، كون راجل، كون راجل. وش دير في المانيا؟ وش دير لي كي نجي لالمانيا؟ راني جاي في راني جاي لالمانيا، وش دير لي؟ ما ندير لك والو، ما ندير لك والو. الهضرة قلت لك بلا بلا بلا، ما درنا والو. انزل صغيرا خواف، كي جيتو ديما ديما رجال يا جدك، غير التطياح من وراء الكاميرا كتربيه بيوت الرذيلة صغير. على الاقل خليونا نقولوا قال باللي راه طلع معاي جزائري في المانيا وقال لي ندير وندير فيك. راني قلت لكم لازم خمسة، هذا لازم يكونوا قدامه خمسة، اربعة عفوا خمسة باش دير راجل. لازم خمس جزائريين اليوم الا من رحم ربي باش دير راجل. c'est incroyable. خارج بوجهي، راني في فرنسا وراني جاي لالمانيا. قول لي حاجة، مازال مانيش جاية، على بعد فترة متوسطة، mais تقدر تقول لي ندير لك وندير لك. الفار عطوني ال compte واش بيه؟ قال لك ما ندير لك والو. مع الاول مك من بعد غير باش يسبوا ويطيحوا. إيه، بين الرجولة. دقيقة طارولي بيلي 223. صبروا بالك هذا هو. لا لا، ماشي هذا هو اللي عطيتوني، غلط. Non، ماهوش كاتب مليح. Bien sûr، تربية بيوت الرذيلة يكتب كلش غلط. بيني واحد الاسماء يا جدك. تكونفيرميو لي النظرية تاعي جماعة. هذا تربية بيوت الرذيلة اللي كان معانا. اصبروا تشوفوا ال compte تاعو. بيلي والله غير دعشوش تاع الصح. Enfin هو راه ما كان والو، هذا هو باش إذا راكم تشوفوا. هذا لو كان نروح نشكي به السلطات الألمانية قادرين يدخلوني أنا للحبس، يقولوا لي راك تتنمر على السيد. من صفات الزوجة الصالحة، وهذه للأسف الشديد هذه لا الزوجة الصالحة، تربية بيوت الرذيلة اللي كان معنا يحكي على الزوجة الصالحة. زيد. من هي المرأة السلفة؟ المرأة السلفة التي تقابل الرجال سبحان الله، يحوس على المرأة الصالحة، العفيفة. جدك. النميمة من أسباب عذاب القبر. النميمة من أسباب عذاب القبر. بصح تبين أخلاق تربية بيوت الرذيلة ماشي من ما عادي. كان يسمعنا في الإسلام. هذا داعية، ال compte تاعو مخصصو كامل للدعوة للإسلام. سبحان الله. التصوير حلال أم حرام؟ اللي كان معانا عنده حتى مشكلة مع التصوير، بصح ما عندوش مشكلة مع يشمعنا الشعر الملحون. من أنصار القضية الفلسطينية. دايما نقول لكم، est-ce que دايما نقولوا لا لا لا، واحد اللي مداير العلم الفلسطيني ولا يحكي بزاف على القضية الفلسطينية وكذا، خرجوا من حياتك حتى تكون عندك في حياتك الشخصية خطيك، امرأة كانت أم رجلا. اللي مداير العلم الفلسطيني tu passes à autre chose. صدقوني، اديها نصيحة من عند شوقي بن زهرة. مداير العلم في ال profil، مداير des publications على غزة والخرطي هذاك، خطيك، راك تدخل في حيط. ما دير معاه شركة، لا تتزوجوا منهم ولا يتزوجوا منكم، صدقوني. وكل واحد يتحمل مسؤوليته. يا رسول الله لا تشفع لهم، يا رسول الله، يا رسول الله. هطلع في ال live تاع شوقي بن زهرة وسب الأمهات وكذا عادي، يا رسول الله. والديوت. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاثة قد حرم الله عليهم. يحكي على الدياثة وكذا تاني. وش بيك؟ والصلاة مجلبة للرزق، حافظة للصحة، دافعة للأذى، مطردة. المولى عز وجل وصى على الصلاة، وصى على انك تطلع في ال live تاع شوقي بن زهرة وتبدا بالعبارات النبيه. لازم درك نبدا نجيب هذيك، نجيبو شي نفحات رمضانيه. درك رانا في شهر شعبان، ما بداش نتفلسف كشي يقولوا الشهر الاغر ولا حاجة كيما. ايه ودي Revenons au sujet, t'as raison. نرجع إلى كيباشينا، ترجمة حرفية. Magnifique, exceptionnel. الفرد الجزائري ولا أروع. واحد قال لك I love Palestinian. دبر راسك خويا. سيرتا كونستانتين، سيرتا يا سيرتا، صندينا بلاد المالوف اليهودي، كتر خير اليهود على كل حال. شكرا سيرتا كونستانتين، مداخلتك قيمة أحسن من سابقك. حكيم زمانه. ليالي رمضانية بحضرة الآن. C'était pas difficile. Shouki, j'attends toujours. Il faut faire une demande, Tilili. Il faut faire une demande, madame. Il faut faire une demande. لكن حرية يا تيللي في انك تتدخلي معنا، لكن لازم ديري طلب. تزاملتها. انت تزامل مش راجل انت تاعي. تربية بيوت الرذيلة برك. كيف زعما القرآن تحق. اصبر، الجام مثل الحيوان. شوف تضبط المصطلحات والله نخليك تكمل شوية، تبان باللي انسان عندك بالك حاجة هكا برك، عندك سوء الخلق، mais حاب تهضر حاجة. تفضل اهضر الحاجة ولا زيد بين اخلاقك ونزلك. راني نبعث لك الميكروفون قبل الميكروفون باش نقدروا نسمعوك، رانا ماناش نسمعوا فيك. انا ما نسبكش، تبساتها كلبتها تضحك على القرآن. جملة ولا اروع، انا ما نسبكش بصح انت كلب. ارواح تربية بيوت الرذيلة، راني غلقت لك الميكروفون باش نتبادل معاك اطراف الحديث. انا ما نسبكش بصح انت كلب. هو في لسانه سبه. انا كي تقول لي كلب راك تشكر فيا صراحة. انا الكلب بالنسبة لي من انبل الكائنات، انبل حتى من ملايين الجزائريين صراحة. حاشا للاسف القلة وحاشا القبائل بطبيعة الحال، القبائل راهم à part. Mais الكلب جد نبيل كحيوان، وبما اننا كل حيوانات انك تشبهني بالكلب. بركاونا الفار تاني. هاتو سيدي هاتو، نجيبوها فار اليوم. ماشي هذاك عطاني ال arobase، هذاك ما تعطينيش الاسم تاعو. 0470 امين c'est bon. الأدواء مقوية للقلب، مبيضة للوجه، مفرحة للنفس. دقيقة أن تتعرض. على بالكم من أحسن، عفوا قبل ما نديرو برك دقيقة، من أحسن الأمور اللي دارها محمد بن سلمان هو أنه دخل الشيوخ تاع الجهل هذوك للسجن صراحة. كاين الناس المكان تاعهم ماهمش في المجتمع. راكم انتوما قلتوا الفار، انا خاطيني. نشوفوا الحساب تاع اللي كان يسب معانا. اشتكي الظلم ولكن ضل من يبغي الطريق، كيف ننصر دين ربي والهوى صار الرفيق، قد تركنا شرع طه واتبعنا كل. انا نصارحكم بواحد، قدر يدخلوني للحبس في فرنسا. انا نظن باللي هذوك راك تعرف الكبابيين اللي كانوا في الشرق الاوسط، عباكم داروا ال succès بهذيك صليل الصوارم. والله انا يبان لي قدروا يستقطبوا الناس باغنية. انا هذاك الوقت كنت على بالك نسمعها بالتخبيه. الله يعرفوا على بالك يدندنوا الدعشوشيين، يلعبها بيك انت تلقى روحك تغني ماكش رايح، تلقى روحك حاكم طريق دمشق. Incroyable. نطلب العزة غربا لم نجد إلا المضيق، كلنا في اللهو غرقا نجرع الذل رحيقا، لن يعود المجد حتى يصدق العبد الوثيقا، إن رجعنا لكتاب كان. هذه الأغنية تبدأ الشاعر فيها يبدأ يستنكر الظلم، وأنك تظلم الناس. ما أنك تطلع عند شوقي بن زهرة تقول عبارات نابية، هذا لا يعتبر ظلما. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة فتكن. قلب الإنسان خلق لتوحيد الله، لم يخلق إلا لله. أو كان يوحد معنا الله، والله غير وحد الله. كيفاش سمو؟ أمين 0471، هذا هو ال pseudo تاعو. راوي كان برك كان يستعمل في عبارات نبيه باش يوحد الله. نزيدو نشوفو تراش. وستخطئ ثم ارجع وتب، وستخطئ ثم ارجع. تب اللي كنت معنا، تب وتب، راك كنت تتوب معنا. Apparemment les vidéos هادو ما اثروش فيك. هذا هو. Allah knows you are tired. Voilà. He knows it's hard. انسان يحب يتشهر انا نساعده، ما عنديش مشكل. donc نرجعوا النظرية اللي طرحها شوقي بن زهره منذ سنوات، انه هادو الناس السبابين والشتامين، parce que عندي خبره معاهم. كي تدخل للحساب تاعو دايما الايات، القران، تقوى، الاحاديث النبوية toujours، والعلم الفلسطيني. هذا الصراحة تكسر لي شوية القضية parce que ما عندوش فلسطين je pense. اصبروا تشوف بالك نديرو معاه bricola. اصبر نشوفو في les republications تاعو، عنده بوخروبه. Voilà republié حاجة على بوخروبه، donc c'est déjà ça. بصح est-ce que عنده حاجة على فلسطين؟ انا نحب نروح للاخر. لا تترك الصلاة، قادر يكون سلفي. السلفية راه ما عندهمش بزاف مع حماس. Non ما كانش قضية فلسطينية ما عندوش. بصح انك تلقى دايما ايات من الذكر الحكيم عند الناس هادو systématiquement. واحد قاعد يقول لي انا اتقي الله، donc انا اللي قاعد ندير في الشر، انا ما سبيت ما طيحت ما تعديت، هما الناس طالعين معاي. بب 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 بب. شكون هرب لإسبانيا؟ شكون هرب لإسبانيا؟ عطاف هرب. يضحك. طلعني نتحاور معاك. اصبر نشوفوا هذا تراش اللي يقول لي طلعني نتحاور، هل سيتحاور ام لسبب اخر؟ نشوفوا الساعة مع la pomme، تفاحة، هذه التفاحة المباركة بالك. هذا نغلقوا له الميكروفون. La pomme تسمع فينا؟ نزلوا la pomme. كنا حابين يحكي لنا على التفاحة اللي حكى لنا عليها الأمين العام تاع حزب التجمع الوطني الديمقراطي اللي تحاور معاي. مساء الخير، اسمك بابلو دولوكس، بابلو زوج كاتب دولوكس، بلا كاين بابلو الأول وهذا بابلو الثاني. اسمع نسقسيك انت، اسمع نسقسيك. تربية بيوت الرذيلة نبداها لك مباشرة باش تتحاور مع إنسان لازمك تقول مساء الخير، السلام عليكم، شالوم، الزول، نيهاو. وما نقولوش نسقسيك، تبوني يقول نسولك. تربية بيوت الرذيلة لازم تقول شالوم، الزول، نيهاو. تجرح انت. تربية بيوت الرذيلة كعب الكرتون لازمك تعاود كرتون على بالك. معليش راح نخليك تهضر، بصح لازم تقول السلام عليكم، مساء الخير. بالقنطة ثم جا مثل الحيوان، double six، جا مثل الحيوان، double six ولد، جا مثل الحيوان، six، جا مثل الحيوان، جا مثل الحيوان، جا مثل الحيوان. عندهم الشرف تبقى دير له هكا، جا مثل الحيوان، تموت double هاك. من انا وياك نلعبوا جا مثل الحيوان، اي زوج انا وياك شوقي. تربية بيوت الرذيلة نزل تسب في التعليقات. صراحة أحترم حريتك أنك حابني نتزوج بك، لكن أنا والله خاطيني. شوقي بن زهرة مقيم في فرنسا ويحترم حرية الجميع، ومانيش راح نضحك عليك ولا نقول باللي فيك حاجة أنك درت العرض. وتعرفوا باللي الخطبة في الإسلام حلال، المرأة تقدر تروح تخطب. درك حنا خرجنا أنه، لكنني أحترمه في هذا الشأن، لكن في الباقي تربية بيوت الرذيلة.